بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول العلامة ابن القيم الجوزية رحمه الله تعالى في كتابه الداء والدواء: فإن قيل بل يتأتى ذلك ويكون مستند حسن الظن سعة مغفرة الله ورحمته وعفوه وجوده، وأن رحمته وعفوه وجوده سعة مغفرة الله ورحمته وعفوه وجوده، أي وسعة عفوه وسعة جوده، وأن رحمته سبقت غضبه، وأنه لا تنفعه العقوبة ولا يضره العفو. قيل: الأمر هكذا، والله فوق ذلك وأجل وأكرم وأجود وأرحم، ولكن إنما يضع ذلك في محله اللائق به، فإنه سبحانه موصوف بالحكمة والعزة والانتقام وشدة البطش وعقوبة من يستحق العقوبة، فلو كان معول حسن الظن به على مجرد صفاته وأسمائه لاشترك في ذلك البر والفاجر والمؤمن والكافر ووليه وعدوه، فما ينفع المجرم أسماؤه وصفاته وقد باء بسخطه وغضبه وتعرض للعنته وأوضع في محارمه وانتهك حرماته، بل حسن الظن ينفع من تاب وندم وأقلع وبدل السيئة بالحسنة واستقبل بقية عمره بالخير والطاعة ثم حسن الظن بعدها، فهذا هو حسن الظن، والأول غرور، والله المستعان. ولا تستطل هذا الفصل، فإن الحاجة إليه شديدة لكل أحد، ففرق بين حسن الظن بالله وبين الغرور به. قال الله تعالى: إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، فجعل هؤلاء أهل الرجاء لا البطالين والفاسقين. وقد قال تعالى: ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم، فأخبر سبحانه أنه بعد هذه الأشياء غفور رحيم لمن فعلها. فالعالم يضع الرجاء مواضعه، والجاهل المغتر يضعه في غير مواضعه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فهذه شبهة مع جوابها ختم بها رحمه الله تعالى هذا الفصل، وهو فصل طويل. ومن لطف ابن القيم رحمه الله تعالى في البيان والإيضاح ولطفه بالقارئ يعتذر عن الإطالة، مبينا أن الموضوع جدير بها، وأن الحاجة ماسة إليها، لأن مثل ما مر معنا هي أمور ترد على أذهان بعض الناس، وخاصة المنغمسين في الذنوب، فيجعلونها تكأة لهم للبقاء على ذنوبهم ومعاصيهم. فكان مقتضى النصح في هذا الباب الإطالة بعض الشيء بذكر الأمثلة التي ذكر رحمه الله تعالى. وللأمثلة التي أوردها رحمه الله بقية ستأتي عند ابن القيم، فإنه في هذا الكتاب أطال النفس في الإجابة على هذه الأشياء التي قد يتعلق بها من يغالط نفسه ليبقى على ذنوبه ومعاصيه. فيقول رحمه الله: فإن قيل بل يتأتى ذلك، يعني يتأتى أن يكون الإنسان
مقيما على المعاصي والذنوب غير تائب منها، وأن يحسن الظن بالله أنه إذا لقي الله يوم القيامة يغفر له، لأن الله واسع المغفرة، واسع العفو، واسع الرحمة، واسع الصفح سبحانه وتعالى. فيتأتى يقول هؤلاء ذلك، يتأتى ذلك وإن كان الإنسان باقيا على ذنوبه ومعاصيه، لأن الرب سبحانه وتعالى واسع العفو، واسع المغفرة، واسع الرحمة، ورحمته سبقت غضبه، والعقوبة لا تنفعه ولا تزيد في ملكه شيء، والعفو لا يضره، فيكون يتأتى ذلك. قال ابن القيم رحمة الله عليه: الأمر هكذا، يعني قصد الأمر هكذا أن الرب واسع المغفرة، واسع الرحمة، واسع العفو سبحانه وتعالى، وأن رحمته سبقت غضبه، وأنه لا تنفعه العقوبة ولا يضره العفو. يقول الأمر هكذا، والله عز وجل فوق ذلك وأجل سبحانه وتعالى، والله فوق ذلك وأجل، لكن شأنه سبحانه وتعالى أنه يضع الأمور في مواضعها. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ لا يسوي سبحانه وتعالى بين شخص زم نفسه بزمام الشرع وضبطها بضوابط الشريعة وجاهدها على تجنب الذنوب والمعاصي، وبين شخص مسرف على نفسه بالمعاصي ومسرف على نفسه بالذنوب والخطايا. والأول يحسن الظن بالله، والثاني مع إقامته يحسن الظن بالله لكنه مسرف على نفسه. وحسن الظن بالله كما تقدم إنما يكون مع حسن العمل وصلاح العمل واستقامة المرء على طاعة الله سبحانه وتعالى. قال فهو سبحانه وتعالى إنما يضع ذلك في محله، فهو موصوف بالحكمة، والحكمة وضع الأمور مواضعها وإنزالها منازلها وإعطاء كل ما يستحقه، كما قال الله تعالى: ولكل درجات مما عملوا، ولكل درجات مما عملوا، هذا بحسب الأعمال. ولهذا الجنة درجات والنار دركات، درجات الجنة بحسب الأعمال ودركات النار بحسب الأعمال، ولا يسوى بين الناس لا في درجات الجنة ولا في دركات النار، وإنما الأمر بحسب الأعمال. وهذا مقتضى حكمة الله سبحانه وتعالى، فهو موصوف بالحكمة والعزة والانتقام وشدة البطش وعقوبة من يستحق العقوبة. هؤلاء أهل هذه المقولة اتكأوا على حسن الظن بالله، مجردين النظر في هذا الباب إلى أسمائه سبحانه وتعالى، وأنه واسع العفو، واسع الرحمة، واسع الصفح، واسع المغفرة، جردوا النظر إلى ذلك. فيقول ابن القيم رحمه الله: لو كان معول حسن الظن على مجرد صفاته وأسمائه لاشترك في ذلك البر والفاجر والمؤمن والكافر ووليه وعدوه. ثم يؤكد في بيان ذلك يقول: فما يمنع المجرم أسماء وصفاته وقد باء بسخط الله. نعم، الله واسع المغفرة، واسع الرحمة، لكن المجرم بإجرامه لم يجعل لنفسه حظا منها، أو جعل حظه منها قليل ونصيبه منها يسير. فما ينفع المجرم أسماء وصفاته وقد باء بسخطه وغضبه وتعرض للعنته ووقع في محارمه وانتهك حرماته. بل حسن الظن ينفع من تاب وندم وأقلع وبدل السيئة بالحسنة واستقبل بقية عمره بالخير والطاعة. هذا الذي ينفعه حسن الظن، لا المقيم على
معاصيه وذنوبه وخطاياه. نعم. قال رحمه الله تعالى: فصل. هذا شاهد جميل للمسألة، الآية الكريمة: إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله. هذا الرجاء في محله، لأنه معه صلاح عمل، ومثله قل في حسن الظن في محله إذا كان مع حسن العمل. نعم. قال رحمه الله تعالى: فصل. وكثير من الجهال اعتمدوا على رحمة الله وعفوه وكرمه، وضيعوا أمره ونهيه، ونسوا أنه شديد العقاب، وأنه لا يرد بأسه عن القوم المجرمين. ومن اعتمد على العفو مع الإصرار على الذنب فهو كالمعاند. وهذا فصل جديد وعظيم جدا، وأيضا أطال فيه بعض الشيء وذكر فيه أدلة كثيرة جدا من السنة، شواهد لما قرر رحمه الله تعالى. فيقول كثير من الجهال، وهذا واقع حتى في زماننا هذا، كثير من الجهال اعتمدوا، وإن شئت تقول اتكأوا على رحمة الله وعفوه وكرمه. ولهذا يعني عندما يخاطب بعضهم في ذنوبه وفي معاصيه، كثيرا ما يأتي على ألسنته مع إقامته على المعاصي يقول ربك غفور، ربك غفور، ربك رحيم، الله واسع المغفرة، الله واسع الرحمة، فيتكي على ذلك ويبقى على معاصيه دون أن يعرض نفسه لهذه الرحمة وهذه المغفرة بترك الذنوب وطلب العفو من الله سبحانه وتعالى. ورحمتي وسعت كل شيء. هل هي مكتوبة لكل أحد؟ هي وسعت كل شيء. نعم، هم يقولون الله واسع الرحمة. قال الله عز وجل: فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة للذين يتقون ويؤتون الزكاة. نعم. والذين هم بآياتنا يؤمنون. هؤلاء الذين يتبعون الرسول النبي الأمي إلى آخر الآيات. فهذا هو الذي فعلا أهل لها، الذي يتقي يؤمن بالآيات يطيع الله عز وجل. ليست هي لكل أحد. نعم واسع المغفرة، لكنها ليست لكل أحد. فكثير من الناس يتكي على الرحمة، يتكي على المغفرة مع إسرافه وبقائه على ذنوبه ومعاصيه. قال: ومن اعتمد على العفو مع الإصرار على الذنب فهو كالمعاند. وسيأتي نقول جميلة في هذا الباب. نعم. قال معروف: رجاؤك لرحمة من لا تطيعه من الخذلان والحمق. نعم. وقال بعض العلماء: من قطع عضوا منك في الدنيا بسرقة 3 دراهم لا تأمن أن تكون عقوبته في الآخرة على نحو من هذا. نعم، سيأتي قريب من هذا نقله عن ابن عقيل الحنبلي في هذا المعنى. نعم. وقيل للحسن: نراك طويل البكاء، فقال: أخاف أن يطرحني في النار ولا يبالي. قيل للحسن أي البصري رحمه الله: أراك طويل البكاء، يعني بكاؤك كثير. فقال: أخاف أن يطرحني ولا يبالي. وهذا يأتي في نقول عديدة قريبة من هذا المعنى عن السلف، وهو من شدة خوفهم. الحسن نفسه رحمه الله يقول: المؤمن جمع بين إحسان ومخافة. المؤمن جمع بين إحسان ومخافة، والفاجر أو المنافق جمع بين إساءة وأمن. فهذا الخوف الذي نراه عند السلف هو من حسن عملهم وحسن إيمانهم وحسن طاعتهم
لأنهم جمعوا بين الحسن في العمل والخوف من الله سبحانه وتعالى. ولهذا قال الله سبحانه وتعالى: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. الذين يؤتون ما آتوا يقدمون ما يقدمون من أعمال صالحة وقلوبهم وجلة أي خائفة. خائفة أي من أن ترد عليهم أعمالهم ولا تقبل، إنما يتقبل الله من المتقين. يقول ابن عمر: لو أعلم أنه تقبل مني سجدة واحدة خير لي من الدنيا وما فيها. فكانوا مع إحسانهم في العمل عندهم خوف، لا ينظرون إلى أعمالهم على وجه العجب والغرور وأن أعمال كاملة ومتممة، لا ينظرون إليها هذا النظر، وإنما يحسنون ويكملون ويرون أنهم مقصرين. وهذه صفة المؤمنين الكمل، هذه صفة المؤمنين الكمل. وقد سألت عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم عن معنى الآية، قالت: أهو الرجل يزني ويسرق ويقتل ويخاف أن يعذب؟ قال: لا يا ابنة الصديق، ولكنه الرجل يصلي ويصوم ويتصدق ويخاف ألا يقبل. قال: أخاف أن يطرحني ولا يبالي. نظير هذا ما نقل عن بعض السلف من خوفهم من قوله تعالى: وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. هنا يقول: أخاف أن يطرحني ولا يبالي، وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. هذا يورث خوفا، لكن لما كان عندهم مع الخوف رجاء لا يفضي بهم الخوف إلى قنوط، لأنهم جمعوا بين الرجاء والخوف. ولهذا إذا رأيت مثلا هذا النقل في باب الخوف لا تظن أن هذا هو فقط مسلك من نقل عنه هذا النقل، هناك أيضا آثار مروية عنهم في باب الرجاء تذكر في موطنها، وهذا جانب لا بد أن ننتبه له، هذا جانب لا بد أن ننتبه له في فهم هدي السلف وطريقتهم رضي الله عنهم وأرضاهم. بكى أحد السلف عند الوفاة فقيل له: ما يبكيك؟ فقال: سمعت قول الله سبحانه وتعالى: وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. فأخشى أن يبدو له في مثل ذلك أو كلام هذا معناه، فأنا أنظر ما يبدو له في أو كلاما قريبا من هذا المعنى في هذه الآية. الحاصل أن هذا الخوف كان موجودا عند السلف رحمهم الله. هنا قف وتأمل بشكل واضح، هؤلاء كملوا أعمالهم، وذاك المفرط مقيم على المعاصي إقامة مستمرة، ويقول ماذا؟ يقول: ربك غفور رحيم. هؤلاء أهل طاعة وعبادة ومداومة على العبادة وعندهم هذا الخوف، وذاك المفرط ماذا؟ على تفريط مستمر وفي الوقت نفسه عنده أمن. وهذا المعنى الذي ألمح إليه الحسن رحمه الله بقوله: إن المؤمن جمع بين إحسان ومخافة، والفاجر جمع بين إساءة وماذا؟ نعم، وأمن، إساءة وأمن. نعم. وكان يقول: إن قوما ألهتهم أماني المغفرة حتى خرجوا من الدنيا بغير توبة. يقول أحدهم: إني أحسن الظن بربي، وكذب، لو أحسن الظن لا أحسن العمل. هذه كلمة عظيمة فيها كفاية في الجواب على كل ما سبق من الأمثلة التي ذكر الإمام ابن القيم رحمه الله. فالحسن ذكر له أن قوم ألهتهم أماني المغفرة. أماني المغفرة أي تمني أن ينالوا مغفرة الله مع بقائهم على الذنوب. والله سبحانه وتعالى قد قال: ليس بأمانيكم
ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجزى به، ليس الأمر مجرد أماني فقط. فهناك أناس ألهتهم أماني المغفرة حتى خرجوا من الدنيا بغير توبة، نسأل الله العافية. لا يزال تلهيه أماني المغفرة، ربك غفور ربك غفور إلى آخر حياته وهو مقيم على المعاصي، فألهته هذه الأماني عن التوبة إلى الله سبحانه وتعالى والإنابة إليه. يقول أحدهم لأني أحسن الظن ماذا عندك؟ لأني أحسن الظن نعم، يقول أحدهم لأني أحسن الظن بربي، يعني أنا هذا شأني لأني أحسن الظن بربي، وكذب، لو أحسن الظن لا أحسن العمل، لأن الأمران متلازمان، حسن الظن وحسن العمل. نعم. وسأل رجل الحسن فقال: يا أبا سعيد، كيف نصنع بمجالسة أقوام يخوفوننا حتى تكاد قلوبنا تطير؟ فقال: والله لأن تصحب أقواما يخوفونك حتى تدرك أمنا خير لك من أن تصحب أقواما يؤمنونك حتى تلحقك المخاوف. هذه نصيحة ثمينة جدا من هذا الإمام التابعي الجليل رحمه الله تعالى. قيل له: يا أبا سعيد، كيف نصنع بمجالس أقوام يخوفوننا؟ ما معنى يخوفون؟ يذكرون لنا من نصوص الخوف ونصوص الوعيد، يخوفوننا حتى تكاد قلوبنا تطير، أي من الخوف. قال: والله لأن تصحب أقواما يخوفونك حتى تدرك أمنا خير من أن تصحب أقواما يؤمنونك حتى تلحق المخاوف، أي يوم القيامة والعقوبات. وفعلا يعني من الناس من يؤمن العاصي، يؤمن ويشجعه على معاصيه، وربما قال له الله غفور ورحيم ونحو هذا الكلام، فيبقى مقيما. لكن الناصح في مثل هذا المقام يذكر نصوص الوعيد الزاجرة للعاصي عن معاصيه. ولهذا إذا كان الشخص مقيما على المعاصي، المناسب أن يذكر له نصوص الوعيد، لأنه هو بحاجة إليها، لأن عنده تفريط ومعاصي، فيذكر نصوص الوعيد وحتى يخاف ويرتدع وينزجر. إذا خاف وارتدع وانزجر يجمع له حينئذ بين الرجاء والخوف. لكن ما دام مقيما على المعاصي مكبا على الذنوب يحتاج أن يذكر بنصوص الوعيد. ولهذا بعض العلماء أفرد كتبا في الكبائر لهذا الغرض، يذكر الكبيرة والوعيد عليها، ما يذكر شيء يتعلق بالرجاء في الغالب، كل وعيد كبائر وعيد عليها. نعم. وقد ثبت في الصحيحين من حديث أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقتاب بطنه فيدور في النار كما يدور الحمار برحاه، فيطوف به أهل النار فيقولون: يا فلان ما أصابك؟ ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ فيقول: كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه، وأنهاكم عن المنكر وآتيه. من هذا الموطن بدأ ابن القيم في سوق أحاديث كثيرة جدا، كلها في هذا الجانب، جانب الوعيد، لأنه سيعالج مشكلة هؤلاء الجهال الذين اعتمدوا على الرحمة والعفو والكرم ونسوا أن عقاب الله شديد، فهم بحاجة إلى أن يسرد لهم هذه النصوص حتى يعوا الحقيقة، وحتى ينظروا إلى هذا الجانب الذي هم في غفلة عنه. ولهذا كما قدمت لكم، إذا كان الشخص مقيما على الذنوب فالمناسب أن يذكر بنصوص الوعيد بما يحقق له الارتداع والانزجار عن المعاصي والذنوب التي هو مقيم عليها. فذكر أولا هذا الحديث وهو في الصحيحين
عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما في قصة أو خبر الرجل الذي يؤتى به يوم القيامة ويلقى في النار حتى تندلق أقتاب بطنه أي أمعاء بطنه، تندلق أي تخرج، ويطاف في النار كما يطاف الحمار بالرحى، كما يطاف الحمار بالرحى. فيطوب بأهل النار متعجبين: يا فلان، يقولون له: ما أصابك؟ ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ لاحظ هنا الرجل هذا الذي ألقي في النار كان في الدنيا يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، كان في الدنيا يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، ومعروف بذلك. يأمر من؟ يأمر عصاة، ولهذا هم عرفوه وقالوا: يا فلان ألم تكن؟ فكان يأمر عصاة بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويعرفونه بذلك في الدنيا، ويطوفون متعجبين وهم يرونه معهم في النار. فيقول لهم: كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه، وأنهاكم عن المنكر وآتيه. هذا الذي يأمر بالمعروف، الذي يأمر بالمعروف ولا يأتيه، وينهى عن المنكر ويأتيه، شبه في القرآن مع إلقائه في النار شبه بماذا؟ بالحمار، شبه بالحمار. هذا الذي يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر شبه بالحمار، ويلقى في النار ويطاف به في النار وقد اندلقت أقتابه أي مع بطنه، كما يطاف بالحمار. ذكر الحمار هنا كما يطاف بالحمار في الرحى، فشبه بالحمار، وذكر أنه يلقى في النار ويعاقب بهذه العقوبة. هنا شبه من يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر لكنه لا يأتمر بالمعروف ولا ينتهي عن المنكر بالحمار. وفي القرآن الكريم آية شبه فيها من يؤمر بالمعروف ويذكر ويوعظ فلا ينتفع، شبه أيضا بالحمار. فما الآية؟ نعم. فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة، كأنهم حمر مستنفرة. ففي الحديث شبه من يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر لكنه لا يأتمر ولا يفعل بالحمار، وفي القرآن شبه من يؤمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويوعظ ويذكر فيفر من الذكرى ولا ينتفع بها، أيضا شبه بالحمار. عافانا الله. نعم. وذكر الإمام أحمد من حديث أبي رافع رضي الله عنه قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبقيع فقال: أف لك أف لك، فظننت أنه يريدني، فقال: لا، ولكن هذا قبر فلان، بعثته ساعيا على آل فلان فغل نمرة فدرع الآن مثلها من نار. هذا أيضا من أحاديث الوعيد، هذا من أحاديث الوعيد. حديث أبي رافع قال: مر رسول رضي الله عنه قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبقيع فقال: أف لك أف لك. هو لا يرى أحدا حول النبي صلى الله عليه وسلم، كان يمشي وحده مع النبي صلوات الله وسلامه عليه، فظن أنه يقصده بها، ظن أنه يريده بها: أف لك أف لك. قال: فظننت أنه يريدني، فقال: لا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، يعني لم أقصدك بهذه الكلمة، ولكن هذا قبر فلان، وسماه هذا قبر فلان، بعثته ساعيا إلى آل فلان. ساعيا أي في أخذ أموال الصدقة، أموال الزكاة. بعثته ساعيا إلى آل فلان فغل نمرة، قطعة واحدة غلها،
فدرع الآن يقول فدرع الآن مثلها من النار في قبره، نمرة قلها. فكيف بشخص عنده مظالم كثيرة للناس وحقوق كثيرة للناس وتعديات كثيرة للناس، ثم يقول في نفسه ربك غفور رحيم والله واسع المغفرة. يجب أن ينظر إلى هذه الأحاديث، يجب أن ينظر لها ويتأمل فيها ويكون له فيها عبرة واتعاظ وذكرى. نمرة غلها، يقول النبي صلى الله عليه وسلم فدرع الآن مثلها من النار في قبره، ألبس درعا من نار في قبره بسبب تلك النمرة، هي السبب لما غلها. فلا يستهين الإنسان بالمظالم، لا يستهين بالتعديات، لا يستهين بظلم العباد، ويتكل على مغفرة الله سبحانه وتعالى. من القصص حقيقة التي في نفس الباب وفيها عبرة قصة أبي مسعود رضي الله عنه، وهي في سنن أبي داود وإسنادها ثابت. قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم ساعيا. هذه مسألة ساعيا مسألة فيها ماذا؟ فيها شيء من الخطورة، لأنه يرى أموال والنفس ضعيفة وتفتن بالمال. كثير ما الأعمال الخيرية عندما يليها بعض الناس ويوضع في يد أموال طائلة، إما لبناء مسجد أو لأيتام ويرى أموال طائلة، ربما كان قبل ذلك ما وقعت في يده في حياته مثل هذه الأموال، لكنه أحسن به الظن ودفعت له تلك الأموال ليبني مسجدا أو ليبني دار أيتام أو ليساعد محتاجين في بلده، ووضع في يده مال في حياته كلها ما رآها. يأتي الشيطان ويقول أنت الآن بذلت وساعي وكذا وكذا، لك نصيب، خذ العشر. ثم يقول لا، ما يكفي العشر، خذ الربع، أنت جدير بهذا، أصلا لو ما جئت به ما حصل هؤلاء المساكين شيء من ذلك، أنت الساعي ولك نصيب ولك إلى أن يجعله يأخذ جزءا كبيرا منه إن لم يأخذه كله. وربما يقول له الشيطان أنت أصلا لما كنت صغير يتيم، وهذا الأيتام فخذه بماذا؟ باعتبار سابق، حياتك كلها يتيم وفقير وكذا، خذها ويأتي بتأويلات حتى يوقع والعياذ بالله. وهذا الذي أحدثكم عنه يقع كثير حتى والله في زماننا، حتى في زماننا. لا بد أن نبين مثل ما فصل ابن القيم، لا بد أن نفصل حتى ننتبه، وإلا يفاجأ الإنسان. سبحان الله، لو أن شخصا أخذ هذه الأموال ثم استعملها في غير وجهها، ولما اكتملت مثلا بنى فيها بيت، ولما اكتمل البيت قبضت روحه، فكان ورثته لهم الغن، وهو الذي عليه ماذا؟ الغرم والعقوبة. فيجب على الإنسان أن ينتبه. الحاصل أبو مسعود يقول بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم ساعيا، ثم قال لي انطلق أبا مسعود لا ألفينك يوم القيامة على ظهرك بعير من إبل الصدقة. لا ألفينك يوم القيامة على ظهرك بعير من إبل الصدقة له رغاء. والغلول يأتي بما غل، من غل يحمله على عنقه يوم القيامة. ولهذا أناس يأتون يوم القيامة الذي على رقبة إبل، والذي على رقبة غنم، والذي على رقبة خيل، والذي على رقبة صامت ذهب وفضة، والذي على رقبة رقاع تخفق، كما في الحديث حديث أبي هريرة حديث الغلول في صحيح البخاري. قال لا ألفينك يوم القيامة على ظهرك بعير من إبل الصدقة له رغاء. قال فقلت إذن لا أنطلق، اسمح لي، إذن لا أنطلق. قال له النبي لا أكرهك على هذا العمل،
قال إذن لا أنطلق، يعني أخشى. هذا فيه خوف، في ورع، في شيء ليس متيقن من أن يقع فيه. ولهذا يعني قيدت هنا فائدة لكم ثمينة سمعتها من الوالد في هذا المجلس في شرحه لهذا الحديث في سنن أبي داود. قال حفظه الله وجزاه عنا خيرا، قال: هذا يدل على ما كان عليه الصحابة من الخشية من الوقوع في الأمور المحرمات، وأن الواحد منهم قد يترك الشيء لما يخشى أن يترتب عليه، وإن كان غير متيقن وقوعه، وإن كان غير متيقن من وقوعه في الإثم، ليس متيقن الوقوع في الإثم هنا، لكنه ورعا قال: إذن لا أنطلق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أكرهك، يعني إن شئت تذهب وإن شئت، لكن الأمر بهذه الخطورة. هذا حقيقة يعني ينبهنا على فائدة، أن قضية الأموال هذه قضية ليست بالهينة، ومن يكون على عمل في الأموال التي تجمع مثلا في أيتام أو في بناء دور أيتام أو في تحفيظ القرآن أو مثلا في بناء مساجد أو في أعمال خيرية أو ما إلى ذلك، الأمر جد خطير، والإنسان يفتن، خاصة من كان قليل اليد، من كان قليل ذات اليد. إذا فوجئ مرة في حياته قال لشخص: أنا والله أحسن بك الظن وبلدك محتاج إلى كذا، خذ هذا المبلغ 100,000، وهو في حياته كلها ربما 2000 ريال ما اجتمعت في يده، ما اجتمعت في يده، فيأتي في يده مبلغ كبير جدا، فيحضر الشيطان فورا، والنفس الأمارة والهوى وأشياء كثيرة، وعليه خطورة. الصحابي هنا أبا مسعود، انظر الورع العظيم، قال: إذن لا أنطلق، سامحني. قال: لا أكرهك على ذلك. فالإنسان في مثل هذه الحال إن وجد في نفسه ضعفا يقول: سامحني، ما أستطيع، لا أستطيع. إذا كان يخشى على نفسه فالعافية يقولون ماذا؟ لا يعدلها شيء، العافية لا يعدلها شيء. نعم. قال: وفي مسنده أيضا من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، بس تتمة الحديث ما كانت واضحة عندي. يقول: لا ألفينك يوم القيامة على ظهرك بعير من إبل الصدقة له رغاء قد غللته. قال: فقلت: إذن لا أنطلق. قال: لا أكرهك. هذا حديث عظيم جدا، وفي حقيقة يعني مثل ما ذكر الوالد حفظه الله، خوف الصحابة من أمور ليس متيقن وقوعها، ليس متيقن وقوعها في الإثم، لكن الورع العظيم والخوف الذي في قلوبهم يحملهم على ذلك. نعم. في مسنده أيضا من حديث أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مررت ليلة أسري بي على قوم تقرض شفاههم بمقاريض من نار، فقلت: من هؤلاء؟ فقالوا: خطباء من أمتك من أهل الدنيا، كانوا يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم، أفلا يعقلون. وهذا الحديث أيضا فيه هذا الوعيد للخطباء خاصة والوعاظ والمعلمين، في وعيد لمن كان يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، لكن يخالف الناس إلى ما ينهاهم عنه. ولهذا قول الله سبحانه وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. وما ذكره الله عن نبيه شعيب عليه السلام: وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. وما جاء أيضا في أول سورة الصف: لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. هذه الآيات الثلاث يعني كما جاء عن بعض السلف يجب على كل من تصدر للخطابة والدعوة والتعليم أن يجعلها نصب عينيه، فإن من العقوبات التي يوم القيامة عقوبات لخطباء من أمة محمد
عليه الصلاة والسلام كانوا يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم وهم يتلون الكتاب. نعم. وفيه أيضا من حديثه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما عرج بي مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون بها وجوههم وصدورهم، فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ فقال: هؤلاء الذين كانوا يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. هذا أيضا من أحاديث الوعيد لمن يأكلون لحوم الناس، والمراد بأكل لحوم الناس أي الغيبة. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. فأكل لحوم الناس بالغيبة وأيضا السخرية والاستهزاء والانتهاك لأعراضهم والولوغ في حرماتهم، هذا باب عظيم من أبواب الإثم وفيه عقوبات عظيمة. ومع ذلك في مجالس تعقد لا لشيء إلا لغيبة الناس والتندر والضحك والسخرية بالآخرين، مجالس من أولها إلى آخرها، وأصحابها لا يبالون ولا يفكرون بوقوفهم بين يدي الله، وأن هذا باب من أبواب الإثم وباب من أبواب العقوبة يوم يلقى العبد ربه سبحانه وتعالى. قال: لما عرج به مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون بها وجوههم وصدورهم، فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. والجزاء من جنس العمل. لما كان العمل أكلا للحوم الناس بالغيبة والسخرية والاستهزاء والولوغ في الأعراض، كانت العقوبة أن أصبحت أظفارهم من نحاس يخمشون بها وجوههم وصدورهم عقوبة لهم على هذا العمل الذي كانوا عليه. نعم. وفيه أيضا عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فقلنا: يا رسول الله، آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ قال: نعم، إن القلوب بين أصبعين من أصابع الله يقلبها كيف شاء. هذا الحديث من الأحاديث العظيمة في هذا الباب، باب الخوف. الصحابة رضي الله عنهم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ يعني وقد آمنا بك وآمنا بما جئت به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، إن القلوب بين أصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء. وجاء في بعض الأحاديث: فإن شاء أقامه وإن شاء أزاغه. وكان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. وهذه الدعوة دعوة عظيمة جدا، ينبغي معاشر المؤمنين أن نحافظ عليها وأن نعتني بها عناية عظيمة. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، لأننا خاصة في هذا الزمان مع كثرة الفتن والله على خطر عظيم جدا. لكن إذا فوض الإنسان أمره إلى الله وأكثر اللجوء إلى الله وصدق مع الله في الدعاء، يسر له جل وعلا من أبواب التوفيق والنجاة والسلامة والعافية ما تكون به نجاة العبد بإذن الله سبحانه وتعالى. فكان من أكثر دعاء نبينا صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ومن الأدعية في القرآن: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. نعم. وفيه أيضا عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لجبريل: ما لي لم أر ميكائيل ضاحكا قط؟ قال: ما ضحك منذ خلقت النار. قال: ما لي قال وفيه أي المسند أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لجبريل: ما لي لم أرى ميكائيل ضاحكا قط. وميكائيل في قول بعض أهل العلم هو الموكول بالقطر،
موكول بالسحاب بالمطر. فقال: ما لي لم أرى ميكائيل ضاحكا قط. قال: ما ضحك منذ خلقت النار، ما ضحك منذ خلقت النار. وهذا فيه إثبات الضحك للملائكة، في إثبات الضحك الملائكة، وفي إثبات الخوف أيضا، الخوف العظيم. وفيه أيضا أن ميكائيل خلق قبل خلق النار، أن ميكائيل خلق قبل خلق النار. قال: ما ضحك منذ خلقت النار، أي خوفا. فهذا الخوف نافع للعبد وهو جزء من الإيمان. وأما من خاف مقام ربه، هذا الخوف مهم جدا في حياة العبد. لكن الإنسان الذي استمرأ المعاصي وأقام عليها لا يلتفت إلى الخوف، وينظر إلى عموم المغفرة وسعة المغفرة، ولا يلتفت إلى الخوف، فيبقى على المعاصي مصرا عليها، فتكون حاله مثل ما قال ابن القيم رحمه الله كالمعاند. ليس هذا هو حسن الظن بالله. نعم. وفي صحيح مسلم عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار فيصبغ في النار صبغة، ثم يقال له: يا ابن آدم، هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ فيقول: لا والله يا رب. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة فيصبغ في الجنة صبغة، فيقال له: يا ابن آدم، هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول: لا والله يا رب، ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. هذا الحديث العظيم وهو في صحيح مسلم من الأحاديث التي فيها حث على النظر إلى العواقب والمآلات وما يكون في الدار الآخرة من ثواب وعقاب، وأن الناصح لنفسه ينبغي أن ينظر، لأن هذا النظر نجاة للعبد يوم القيامة. إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. لا بد من الخوف والإشفاق في الدنيا، لا بد من الخوف. وهذا الحديث يعين إعانة عظيمة على الخوف من النار. يؤتى بأنعم أهل الدنيا، أكثرهم تنعما في الدنيا، وهو من أهل النار يوم القيامة، فيصبغ في النار صبغة، يعني يغمس فيها غمسة. ثم يقال له: يا ابن آدم، هل رأيت خيرا قط؟ انظر، أنعم أهل الدنيا. يفكر الإنسان في هذه اللحظة في جميع أنواع النعيم الذي في الدنيا. مجرد أن يغمس غمسة في النار يوم القيامة ويسأل: هل رأيت نعيما قط؟ يقول: لم أرى نعيما قط. بالمقابل أشد الناس بؤسا في الدنيا، وفكر في أيضا هذه الصورة، البؤس الشديد في الدنيا، وهو من أهل الجنة يوم القيامة، يصبغ في الجنة صبغة، ويقال: هل رأيت من بؤس قط؟ فيقول: ما رأيت بؤس قط. ولهذا الجنة الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر، أي باعتبار المآلات، أي باعتبار المآلات والعواقب. ولهذا هذا الحديث حديث نافع جدا في هذا الباب، باب النظر في العواقب والمآلات، ويعين على فهمه الحديث الآخر الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. ما معنى ذلك؟ يعني لا تغر العبد الشهوات وحسن الاستمتاع بها في الدنيا، فإن هذا زائل ومن ورائه النار. وإذا غمس الإنسان في النار يوم القيامة كل متع الدنيا ينساها ويقول: لم أذق نعيما قط. وحفت الجنة بالمكاره، فلا تمنع الإنسان المكاره من إلزام نفسه على الطاعة والعبادة والقيام بفرائض الله سبحانه وتعالى، فإن العاقبة الجنة، جنة عرضها السماوات والأرض، أعدت للمتقين، فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر.
ولا يزال ابن القيم رحمه الله تعالى يسوق الأحاديث، وبعد هذا ساق حديث البراء بن عازب الطويل في ذكر عذاب القبر ونعيمه، وهذا يؤجل إلى لقائنا في الغد بإذن الله سبحانه وتعالى. نسأل الله الكريم أن ينفعنا أجمعين وأن يزيدنا علما وتوفيقا بمنه وكرمه. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، ألهمكم الله الصواب ووفقكم للحق، نفعنا الله بما سمعنا وغفر الله لنا ولكم وللمسلمين أجمعين، آمين. أكثر من سؤال عن ليلة النصف من شعبان. ليلة النصف من شعبان، أولا باختصار أنصح بأن يقرأ رسالة قيمة مختصرة عظيمة النفع كبيرة الفائدة في هذا الباب للإمام عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، وهي ليست طويلة، في 3 صفحات أو 4 صفحات، لكنه جزاه الله خيرا أتى فيها على خلاصة المقصود وزبدة الأمر في هذا الباب، وبين رحمة الله عليه أن الفضائل الكثيرة التي تذكر والأعمال والعبادات التي تذكر تخص بها ليلة النصف من شعبان لا أصل لها صحيح ثابت عن رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، ونقل نقولات عديدة عن أهل العلم في تأكيد ذلك، وأنه لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم تخصيص لليلة النصف من شعبان بقيام، ولا أيضا النهار بصيام، إلا لمن كان له صيام معتاد. من كان يصوم البيض فيستمر على صيامه، لأن النية صيام البيض، فيصوم صيامه المعتاد. أما تخصيص ليلة النصف من شعبان بعمل وتخصيص يومها أيضا بعمل، فهذا ليس فيه شيء يثبت يعتمد عليه عن نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام. والأصل في العبادة التوقيف، كما قال عليه الصلاة والسلام: من عمل عمل ليس عليه أمرنا فهو رد، أي مردود على صاحبه غير مقبول منه، مردود على صاحبه غير مقبول منه. بل الليلة وإن ثبت فيها فضيلة، الليلة أي ليلة كانت وإن ثبت فيها فضيلة، الفضيلة وحدها ليست مسوغا لتخصيصها بعبادة وعمل حتى يأتي الشارع بذلك. فانظر مثلا فضل الجمعة وليلة الجمعة، نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن تخص ليلة الجمعة بقيام، مع أنها ليلة فاضلة، ونهى عن أن تخص وأن يفرد يومها بالصيام يخص به، إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. فالعبادات مبنية على التوقيف، العبادات مبنية على التوقيف. وإذا كان العمل لا دليل عليه من سنة النبي الكريم عليه الصلاة والسلام الصحيحة الثابتة، فإنه يرد على صاحبه ولا يقبل منه. ونسأل الله الكريم أن ينفعنا أجمعين بما علمنا، وأن يزيدنا علما وتوفيقا، وأن يصلح لنا شأننا كله، وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولولاة أمرنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. جزاكم الله.